شقوا عصا المسلمين. أيها الناس، أذكركم الله أيما رجلا ندم على بيعتي لما قام على قدميه. أيها الناس، إني قد قلت لكم بالأمس مقالة ما كانت إلا عن رأيي، وما وجدتها في كتاب الله ولا كانت عهدا من رسوله، ولكني كنت أرى أن رسول الله سيدبر أمرنا، وأن الله قد أبقى فينا كتابه الذي هدى به رسول الله وهدانا به، وأن الله جمع أمركم على خيركم صاحب رسول الله وثاني اثنين إذ هما في الغار فقوموا وبايعوه. الحمد لله الذي لم يمتني حتى رأيتك في هذا المقام، فما سعيت إليه قد تم. ابسط يدك فأبايعك. بخ لك يا أبا بكر. مد يدك يا شيخ، فأنا أول من يمد يده لبيعتك. والله لا نقيلك ولا نستقيلك، قدمك رسول الله فمن ذا يؤخرك، وهذه يدي للبيعة. ومن غيرك نراه أحق بها، وأنت تعرف ما لنا وما علينا، فمبارك لك يا خليفة. بخ لك يا خليفة المسلمين. لم تلد قريش مثلك يا شيخ، ولن تلد، فبخ لك يا أبا بكر. مبارك لك أيها القرشي، مبارك لك يا شيخ. نعم مبارك لك يا شيخ. بايعناك يا خليفة المسلمين، بايعناك يا شيخ. يا أبا بكر، كنا معشر الأنصار ننازعكم الخلافة والإمارة، لكن للقوم رأي غير رأينا وقد بايعوك عليها، فبخ لك يا شيخ. مبارك لك يا شيخ. أيها الناس، انشروا خبر مبايعة أبي بكر الصديق في كل الطرقات والأسواق بأن الأمة اجتمعت على مبايعته، وهو الآن خليفة رسول الله في أرضه. مبارك لك يا شيخ، هنيئا لك خلافة المسلمين. الحمد لله الذي رزقنا بك، هنيئا لك الخلافة يا مولاي. أيها الناس، إن خليفتنا المفدى لقد تسلم بعون الله زمام أمور الخلافة، وصب كل جهوده في إصلاح أمور المسلمين وإصلاح آخرتهم، لأن الله تبارك وتعالى جعل مسألة الذود عن دينه وهداية عباده من مسؤولية الأمراء العادلين،
فلا عبادة عند الله أفضل من الحكم بقسط وعدل. أصبت يا عثمان، وأن شيخنا أبا بكر كان ومنذ البداية يضع نصب عينيه إدارة شؤون المسلمين كافة ورضا الله تبارك وتعالى، وجعل أساس خلافته على سيرة الرسول واتباع سنته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. صدق الله العظيم. فأنت أولى بهذا الأمر يا خليفة. صدقك الله للإصلاح في أمور المسلمين، ولقد صدق رسول الله حين أسماك بالصديق يا شيخ. لك يا شيخ، وهذا الذي وعدتك به فنفذ. هذه التهنئة تثير الريبة يا عمر، فسبق وقلتها لعلي يوم غدير خم. أنسيت ذلك يا عمر؟ يا عمر، وماذا عن مبايعة علي وسلمان والمقداد والزبير ومن حوله؟ لا عليك، لقد أرسلت إليه قنفذا لنرى ما هو عليه، فإن بايع فبها، وإن أبى نلزمه الحد بالسيف. قم الآن واخطب بالناس حتى يسمعوا منك وتطمئن قلوبهم. هي قم. حسنا حسنا. أيها الناس، اعلموا إني قد وليت عليكم ولست بخيركم، وإني لست خيرا منكم ما دام علي بن أبي طالب موجود، ولي شيطان يعتريني، فإن استقمت فأعينوني، وإن زغت فقوموني. الصدق أمانة، والكذب خيانة، والضعيف فيكم قوي عندي حتى أرجع عليه حقه إن شاء الله، والقوي فيكم ضعيف حتى آخذ الحق منه إن شاء الله. لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله إلا خذلهم الله بالذل، ولا تشيع الفاحشة بقوم إلا عمهم الله بالبلاء. أطيعوني ما أطعت الله ورسوله، فإذا عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم، وأسأل الله لي ولكم حسن السيرة والخاتمة. يا شيخ، يا شيخ، إن عليا رفض أن يأتي معنا وتخلف عن المبايعة، وهو يقول: والذي بعث محمدا إنني أحق بالخلافة منهم، فلا بيعة في عنقي إليهم. ويحك، ماذا تقول يا قنفذ؟ أسمعت يا شيخ؟ والله إني لعارف برأيه وتخلفه عن مبايعتك. يا معشر المهاجرين والأنصار، أجيبوني يرحمكم الله. هل أن عليا وقرابته من رسول الله تجيز له أن يرفض بيعة أبي بكر الصديق؟ هل يرى نفسه بهذه القلة المغرر بها أنه على حق
ونحن على كثرتنا في ضلال مبين، أم أنه يريد الانشقاق والتفرقة في هذه الأمة؟ ها، أجيبوني. نعم يا شيخ، إن عليا متمسك بسلطان محمد، فوالله لندخلن داره ونرغمه على بيعتك، وإن أبى فبيننا وبينه السيف. إن الرقاب التي توانت عن مبايعتك فهي أحق أن تقطع. إن العيون التي لا تنور بخلافة أبي بكر أحق أن تذاب في الرصاص الحار. أي والله، إما أن ينزل على ما اجتمعت عليه الأمة، أو سنضرب عنقه ومن معه. على رسلكم يا قوم، على رسلكم. يا عمر، أو نواجه عليا هكذا؟ إنه علي. ماذا دهاك؟ ماذا دهاك يا عمر؟ علي، أنت الخليفة الآن، ولقد شهد بذلك كل المهاجرين والأنصار، وإن لم نحرك ساكنا فاعلم أن خلافتك ستصبح عبثا بين الناس حتى يتمردوا عليك. وما إذا ذكرهم ببيعتنا له عند غدير خم وأخرج الناس علينا، وأنت تعلم تقلبهم بين الحين والآخر. بل ستكون سابقة في ردع الآخرين، وأن الناس تخاف حتى السيف أكثر من حدود الله. والله لنأخذن لعلي رجالا إذا رآهم صار لك أطوع من أمتك، وإلا فليحفظ رأسه إن استطاع. نعم يا خليفة المسلمين، لابد من قتل علي أو لا يرجع عن أمره ويبايع. دعوني أفكر، دعوني أفكر. لا تدعه يفكر يا شيخ، فإن جزاء من يخرج على الخليفة قطع رأسه وحرق داره بالنيران. لا تفكر كثيرا يا شيخ، والله سوف يبايع أو تضرب عنقه بإشارة منك، وسترى رأسه بين يديك. فإن من يخرج على الخليفة دمه مباح، وإن لم تفعل فعلتها أنا. حسنا، إن كان ولا بد فأتني بعلي حيا أو ميتا حتى ينزل عند رغبتنا ويبايع طوعا أو كرها. نعم يا شيخ، لبيك يا خليفة رسول الله. يا خالد، يا خالد بن الوليد، ويا عبد الرحمن، يا سعد بن أبي وقاص، ويا قنفذ، ويا عثمان، خلوا سيوفكم حيث كانوا علي، واحملوا الحطب الجزل، وأنا بنفسي سآتيك بعلي حتى يبايعك. هيا هيا يا قوم، فلنرقص.